السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبخير. اليوم جيتكم فيديو جديد، جبت لكم كريم لازالة الشعر. هذه الكريم بزاف مليحة، كريم Plus Vite لازالة الشعر، مكتوبة فيها 3 minutes. هذه الكريم بزاف مليحة وعن تجربه، كي تستخدميها تنزع الشعر، تنحي لك الشعر، ومليحه البنات للمناطق الحساسة، مليحة لجميع المناطق اللي فيها شعر في الجسم تنحيها لك. هي ما تنحيش الشعر من les racines، mais تنحي الشعر وتقدري تستخدميها وكاين نتيجة كي تستخدميها، فيها نتيجة. شوفوا البنات العلبة تاعها كيف تجي من الداخل، نفتحوها هذه. شوفوا البنات، يجي فيها كمية لاباس بها، تجي فيها Plus Vite، تجي فيها كريم dépilatoire وبزاف مليحة البنات. وكي تستخدموها ما تستخدموش منتجات اخرى من موراها باه ما تسبب لكمش تهيج ولا حساسيه. استخدموها ومن بعد نحوها وغسلوا بالماء وخلوا البشرة تاعكم تريح، خلوا البشرة تاعكم تريح وتنزع الشعر، تنزع الشعر الرقيق، شعر خشين. وفيها هذه البنات اللي ننزعوا بها الشعر، هذه نحو بها الشعر كي نخلوه تخليه البنات، تخلي la crème ما تخليها على البشرة تاعك، تخليها من 3 minutes وتبداي، تخليها من 3 دقائق وتبداي، 5 دقائق، 7 دقائق. وفيها هذه كيفاه طريقه الاستخدام تاعها، هذه الورقة كيفاه نستخدموها، مكتوبة فيها الارشادات كيف نستخدموها. وهذه اللي ننزعوا بها الكريم من بعد ما نخلوها مده. Plus Vite بزاف مليحة وفعاله، عندها نتيجه، تقدري تستخدميها وتلاحظي باللي كاين نتيجه، تنزع الشعر، تنحي لك الشعر. تقدري تستخدمي تقشير قبل ما تديريها، ومن بعد ديري، ومن بعد تخليها مده وتنحي. من بعد كي تنحي تغسلي بالماء، تخلي البشرة تريح، تخلي البشرة تريح باه ما تسبب لكش حساسية تهيج. هذه crème dépilatoire Plus Vite. بالنسبة للسعر 15 دينار جزائري. فيها الالوان، فيها الوان، تلقاي الوان، تلقايها بالالوان. كاين ال vert تاني مليحة. كريم لإزالة الشعر لبشرة صحية، وصح تنحي لك الشعر، المناطق الحساسة، أي منطقة في الجسم. واستخدموها البنات، من بعد نحوها وغسلوا بالماء. وإن شاء الله يكون عجبكم la vidéo، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، وشكرا.